موزاييك FM، الإذاعة الأولى في تونس. تونس الاحتمال انه يعطي اصوات لانقاذ الحكومة وعدم اسقاطها واسقاط البرلمان وارد. اذا كان معناتها غدوه البرلمان مهدد وسي الياس الفخفاخ ما يلقاش الحزام السياسي اللازم باش يعدي حكومته، بالطبيعة قلب تونس سيتدخل. اكثرش من الوضوح هذا. واضح، يعطيك الصحة.